السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله باذن الله غنشارك معكم هاد الدانيت ديال الشوكولا اللي كيجيو غزالين البنات، يعني تقدروا توجدوهم لوليداتكم في 10 ديال الدقائق كيوجدوا. علاش لا اللي ما نفرحوهمش ونوجدوهم، وعلاش لا اللي ما نشاركوهمش معنا هاد الوصفات وندخلوهم معنا الكوزينة وهما يوجدوهم لينا. علاش لا اللي ما نشاركوش وليداتنا بحال هاد الوصفات اللي هما ساهلين، ويعني ونكونوا معاهم في الكوزينة باش يحبوا حتى هما la cuisine. مقادير بساطين، مكوناته ساهلين، متوفرين في كل بيت. ندوزو للمقادير وطريقه ديال التحضير، ومذاقه غزال يا البنات، غزال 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 وعاقد، يعني ماشي كما كتلاحظوا القوام ديالو كيفاش داير، يعني دانيت بحال اللي كيتباع في المحلات، وكناخذوه بثمن اللي هو شوية مرتفع. والله يحسن العوان كاين اللي ما عندوش، علاش لا اللي ما نصيبوش، وطريقته سهلة ومكوناته بساطين. ندوزو للمكونات وطريقه التحضير. المقادير اللي غنحتاجو في هذه التحلية، عندنا جوج معالق ديال المايزينا ولا ال crème pâtissière، الا ما كانش عندك crème pâtissière يمكنك تعوضيها بمايزينا. عندنا معلقه ونص ديال السكر حبيبات، عندنا 10 ديال المغصوات ديال الشوكولا، وعندنا معلقه ديال الكاكاو مع نصف لتر من الحليب. ندوزو للطريقة ديالنا ديال هاد التحلية. عندنا في كاسرول غنديرو نصف لتر من الحليب. هاد نصف لتر غندوبو فيه هاد ال crème pâtissière مع السكر مع السكر ومع الكاكاو. غناخدو جوج المعالق ديال المايزينا ولا crème pâtissière، وحده فيهم يا كريم مايزينا يا crème pâtissière، ومعلقة ونص ديال السكر. من الاحسن تذوبوهم في الحليب يكون بارد، فهمتوا، باش ديك المايزينا ولا هذيك ما ديرش ديك الحبيبات. من الاحسن ونديروا معلقه ديال الكاكاو صافي، وغنخلطوهم مع بعضياتهم حتى ينسجم لينا الخليط مع بعضياتهم. عاد ديك الساعة غادي نديروهم فوق البوطه باش يكملوا باقي الطياب ديالهم. ملي نسجموا لينا الكاكاو مع المايزينا مع السكر، عاد غنضيفوا هاد المغصوات ديال الشكلاط، غنخليوهم هما الاخرين. كما كتلاحظوا نسجم لينا الخليط ودابت لينا هذيك المايزينا مع الكاكاو مع السكر. دابا غادي نضيف هاد 10 ديال les morceaux ديال الشوكولا، وغادي نديرهم فوق البوطه حتى يبدا يعقد ليا الخليط، وعاد نجيو نخويهم في les verrines ديالنا. كما كتلاحظوا حطيت الكاسرونه ديالي فوق البوطه، كما هما باقي les morceaux ديال الشوكولاط باقي ما بداوش كيذوبوا، مع التحراك حتى يذوب لينا هاد الشوكولاط وتبدا تعقد لينا التحلية. زوينين هاد التحلية هادي زوينة، من الاحسن تحتفظوا بها، تقدروا تحتاجوها في رمضان، بما ان رمضان على الابواب تقدروا تحتاجوها. والوليدات علاش لا اللي ما نوجدوهاش ليهم في lunch box ديالهم، شي حاجة اللي هي عارفه انت شنو دايرة فيها، احسن ما غتاخديها من المحلات. يعني انت اللي موجداها بيدياتك، عاطيه فيها شوية الحب ديالك، يعني الوليدات ديالنا كيقدروا ياكلوها باريحية. علاش لا اللي ما نوجدوهاش لنا، والمقادير ديالها متوفرة في كاع البيوت، يعني مقاديرها متوفرة، يعني مقادير سهلة، يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة، متوفرة كاع في البيوت ان شاء الله باذن الله. يعني كلشي عنده المايزينا، كلشي عنده الشوكولا، كلشي عنده الكاكاو. ايوا علاش لا اللي ما نفرحوهمش مرة في شحال، نوجدوا ليهم بحال هاد التحليات. تقدري ديري هاد التحلية، تقدري ديريها على شكل طبقات، يعني ديري طبقه شوكولا، طبقه كراميل، طبقه vanille ولا banane، يعني تقدري نتيا يعني تنوعي ليهم. بحال مثلا اليوم درتي ليهم دانيت شوكولا، تقدري غدا مثلا ديري ليهم طبقات، يعني نص شوكولا ونص كراميل، ولا تقدري ديري فيها حتى 3 ديال الطبقات، نص شوكولا نص كراميل ونص vanille ولا banane، ولا يعني على حسب المتوفر وعلى حسب الكانه حتى هي، حيت الا كانت عندك الكانه كتقدري توجدي شحال من حاجة. كما كتلاحظوا ملي غيبدا يغلى ها هو الشوكولا بدا كيذوب. يعني ما بقاش عندنا ال morceaux كنحس بهم ما بقاوش، غيبدا يذوب وغتبدا غيبداو على يعقدوا لينا الجناب. صافي غير يبداو يعقدوا، ما تخليش حتى يعقد بزاف، حيت الا عقدت لك بزاف ملي تبغي تخويها في les verrines ديالك غيجيك، فهمتي، غتجيك الطبقة الفوق غتجيك شوية ماشي lisse، mais الا خليتيها شوية ما عقدتش بزاف غتجيك دانيت ديالك غيصدق معاك يعني من اول استعمال. علاش لا اللي ما نشاركوش وليداتنا في هذا النشاط؟ تنوضي هو اللي وجد لك هاد الدانيت هادي، يعني تقولي نوض تحرك شوية وجد ليا، يعني علاش لا ندخلوهم حتى هما الكوزينة يخدموا شوية ويخدموا شي حاجة بايديهم. يعني الا خدموا بيديهم غادي يقدروا ياكلوها وتعجبهم. علاش لا ما نشاركوش وليداتنا هاد الانشطة هادو ديال الكوزينة؟ كما كتلاحظوا راه بدا كيعقد لينا، بدات كتعقد، راه بدا الخليط كيعقد. صافي غير شوية ونحيدها. هانتوما كما كتلاحظوا بدات كتعقد من هنا من الجنب. دائما اي حاجة ديال inox ولا ديال هذا نديرو يد خشبيه. كما كتلاحظوا ها هو شتي بدا كيعقد. ما تحركوش بشي حاجة ديال الحديد، ديروا يد خشبيه. ها نتوما شتي. صافي دابا غنحبس غنطفي عليه باش الله. شفتوا ها الدانيت ديالنا وجد دغيا في 10 ديال الدقائق نوجدوا ليهم الدانيت ديالهم. صافي انا غنطفي البوطه. الدانيت ديالنا هو وجد. صافي غنخويه بحال هكا في الكيسان، اي كاس عندك. الا كنتي غديري طبقات راه غديري غير نصف ديال الكاس. ملي كتخليه هكا شوية ما عقدش بزاف كتحكمي فيه في الخويان وتيجي لك الكاس من الفوق lisse، يعني ما كيجيش معبد. صافي هنا غادي نديرهم في الثلاجة حتى يبردوا لينا ونرجع نتشاركها معكم، يعني بالطريقة ديال التزيين. بغيتو تزينوهم هي هذيك، ما بغيتوش تزينو كتخليهم غير هكايا، راه كيعطيوهم منظر اللي هو غزال. اصلا غتبدا عندك فوق واحد الطبيقه ديال الشوكولا، تقدري تزينيهم بالشوكولا، تقدري باش ما عجبك. المهم انا غنخليهم حتى يبردوا ونرجع نوريكم كيفاش زينتهم. ها هو الدانيت ديالنا ديال الشوكولا وجد. كما قلت لكم تقدروا تخليوه هكا عادي، وتقدروا تزينوه هكايا بشوية ديال الشوكولا الوسط، ولا تقدروا تخليهم هكاك simple. يعني ها هو كما كتلاحظوا يعني جامد شاد في راسو، يعني واخا كيتقلب ما كيوقع ليه والو. تقدروا ديروهم بحال هكا في les verrines صغار الا بغيتو تقدموهم لوليداتكم يدوهم معاهم يعني في اللمجه الصحية، ديروهم لهم هكا في les verrines ولا في شي يعني بواطه محكمة الاغلاق. كما كتلاحظوا هذا هو التزيين ديالنا. تقدروا تزيدوا فيه واحد الخطوط ديال الكراميل، انا غادي نزيدهم معكم. كما كتلاحظوا تقدروا تزيدوا حتى الكراميل من الفوق بحال هكا. كتعرفوا الكراميل كيكون لاصق، يعني غير كتزوقي. انا راني روانت الدنيا بحال هكا. يعني هذه غير طريقه ديال التزيين، الا بغيتو تزيدوا فوق منه الكراميل ولا تقدروا تخليوهم simple. هاد الطبق ديالنا كما كتلاحظوا كيجي غزال البنات، غزال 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 غزال. وإلا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال ما تنساوناش باللايكات ديالكم وبالاشتراكات وبال partage مع الاهل والاحباب. بالصحة والراحة.